احلى شعور من انت بالصحراء وتلاقي حياية، صقورة، طيور، وياك دبة ماي وانت بس تمشي. وين على الكعبة؟ انا كنت هسه هناك. شوفوا شباب، كنت هناك. شلونكم؟ شلون صحتكم؟ نسيت اسلم عليكم والله العظيم، يعني انا رجل معذرة شوية دايخ وهاي. فهناك هسه انا كنت والله كنت هيجي همين مغامر اغامر، وهمين اشتغل على باب الله، وهمين وياي دبة ماي، والحمد لله بثلجة مجرشة. وهسه يلا جاي امشي وعلى هاي الاجواء الطبيعية، اجواء رب العالمين. هسه اريد اروح ذاك السكن، ما ولا كانما 10 كيلوات، كانما 100 كيلو. المهم هذول المرشات مال الحنطة، نريد نزرع والله ونحصيد. فانذروا البذور، فانثروا البذور من استطعتم والبذار البذار. هاي المرشات ما شاء الله ونعمة وخير وبركة، والحمد لله والشكر بالصحراء وهاي النعمة. بس الحياة يا يابا ما اسولف لكم عن الحياة، يا يابا ما اسولف لكم عن الحياة يا شباب. الصقورة، انسوا موضوع الصقورة، يعني احسبوا باليوم والله باليوم، يعني اصادف لي باليوم صقرين 3 بس. وهذا الطيور الطاير من وراه، شوف من ورا الطيور، من ورا الصقورة الطيور جاي تطاير خطية، جاي تروح وتشرد. اول البارحة نسيت والله اصور لكم يعني هذا المقطع، والله العظيم نسيت اصوره، لان ما صورته لان ما لحقت، الله شاهد. صقر طار قبل شنو اللي قالها فريسة، قبل طار وراها، طار ورا الفختايه، ويعني صارت صدق واقعية مثل هاي اللي نشوفهن بال شو اسمه بالمنشورات وهاي، شاهد الله. المهم طار وراها ولقفها وطاح بالقاع قام ياكل بيها. رحت اردكم شيء مالكم مشورة، مالكم وش. طار اخذ شو اسمه الفريسه مالته وراح، ما لحقت عليه. فان شاء الله ان شاء الله نصوركم مقاطع بالصحراء وهاي اذا لقينا حيوان بالغامر، همين على باب الله نشتغل، وهمين نغامر لكم نشوفكم مناظر طبيعية، مناظر الصحراء، معمل اسمه كربلة نراويكم اياه. اذا واحد كان يعني عايش معمل اسمه كربلة، يعني هناك كان هذا المناظر الطبيعية، مرشات، سقي، ما ادري شنو، احلى منظر طبيعي وانت هنا تشتغل بصحراء وحلوه، همين تغامر وهمين مرتاح. شوفوا شباب، فانصحكم انصحكم انصحكم انه اي واحد يضيق بالدنيا شو يسوي؟ يطلع يروح صحراء، الغابة، يخيم، يغامر. والله غامروا شباب، يعني طلعوا الشيء بنفسيتكم، الشيء اللي بداخلكم طلعوه. المهم ارتاحوا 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 شباب ارتاحوا. تحياتي لكم من العراق كربلاء، محمد الأسدي الملاكم محمد الأسدي، وتحياتي لكم، ربي يحفظكم بعد قلبي شباب، وإن شاء الله نشوفكم فيديوهات أحسن وأحسن. فأريد دعمكم إلي ومتابعتكم إلي واشتراككم بقناتي، وأهم شيء اللايكات. ال subscribe ما اريده، بس اهم شيء اللايكات، واذا تردون تسوون براحتكم، سووا الشيء اللي يعجبكم وشيروا هاي براحتكم. زين حبايب، bye bye، ونشوفكم في فيديو ثاني، ونشوفكم مغامرة ثانية وأحسن إن شاء الله. وتحياتي لكم وربي يحفظكم.